حراميه اول ما بتدخل البيت بتلاقي بنت جوه، بس البنت بتحسب ان دي مرات حبيبها وبتقول لها لا والنبي ما تفهميش غلط، وبتكون مش فاهمه حاجه وبتقول لها افهم غلط على ايه، وبتقول لها مش انت مرات جاك، وبتقول لها اه عشان ما تعرفش انها حراميه، وبتقول لها والنبي ما تعملي اللي جاك قال لي عليه، وبتقول لها هو قال لك على ايه؟ قال لي لو انت عرفت اول حاجه هتعمليها هتطرديه من الشغل وتحبسيني انا، وبتقول لها لا عادي انا اصلا مش بحبه فبراحتكم، وبتقول لها انا جاي اخد حاجاتي وامشي على طول، وبتسال كل الدهب اللي في البيت، وبتكون غبيه وما تعرفش ان دي حراميه، وبيدخل بقى جاك البيت وبيتفاجئ اول ما بيشوف البنت دي، وبيقول لها مين دي؟ وبتقول له مراتك، قالت لي انها مش هتعمل لك حاجه، وبيفضل يضحك وبيقول بس دي مش مراتي، وبتتصرف وبتقول له امال مين دي؟ وبقول لها انا اللي المفروض اسالك، ساعتها بترفع عليه السلاح وبتقول انا جاي اسرع وامشي على طول، فمش عايز اقتل حد فيكم، وبتقول له فين الفلوس؟ وبقول لها مش هقول لك، وبتعمر السلاح وبتقول له برضه مش هتقول، وبيضحك وبيقول لها انا كنت بهزر معاكي، الفلوس في الخزنه اللي جنبك، وبيقول لها على رقم السر، وبتفتح الخزنه وبتاخد كل الفلوس اللي فيها، وبقول لها بس ده كتير قوي، وبتقول له لا مش كتير عليك انت بالذات عشان انت انسان غشاش فلازم برضه تاخد عقابك، وبتمشي عادي جدا ومحدش بيقدر يكلمها، وبيكون متضايق جدا عشان صرف فلوس كتير قوي.